السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرجعنا لكم اليوم حلقة جديدة من الجنينة. نحن بسان فرانسيسكو والجو حلو كتير، وبدنا نساوي دجاج مشوي على الفحم. فسهلة كتير، نرجيكم اياها طريقة خطوة خطوة، ان شاء الله تعجبكم تدعونا عليها. الخلطة مثل ما هي شايفينها هون كتير سهلة. شو هي؟ قولوا بسم الله وصلوا على النبي ويلا. هي عبارة عن نص كاسة لبن، شايفين شلون؟ معها بيجي بصلة صغيرة مفرومة، عندكم 3 معالق كبار ليمون، 3 معالق كبار زيت، عندكم معلقة كبيرة كركم، معلقتين صغار ملح، معلقة صغيرة بابريكا، معلقة صغيرة اول سبايس او بهارات، معلقة صغيرة زعتر اوريجانو هاد، ومعلقة صغيرة توم، ومعها بيجي فلفل اسود نص معلقة صغيرة. نخلطهم مع بعضهم، بعدين نفرد الدجاجة على صينية وندهنها بهالخلطة هاي اللذيذة الممتازة، وبنتركها بالبراد لشي 3 4 ساعات 5 ساعات، أطول أحسن، مشان تتشرب بكل هالتوابل هاي وبكل هالخلطة هاي. وبعدين نرجيكم شلون نشويها. قولوا بسم الله وصلوا على النبي. هلا شو حنساوي؟ نحط الشغلات كلها على بعضها على اللبنات. هي وحدة، هي الكركم، وهي الملحات، وهي البهارات، هي بابريكا، زعتر، توم، زيتات، ليمونات، بصلات، وفلفل اسود، وعنا معلقة او هي، ونخلط كل شي. شايفين شو لونها طلعت؟ صفرة. مندوق ملحة، اذا بدنا ملح بنساويها مزبطة قبل ما نحطها على الدجاج. عنا دجاجة حلال جبناها، هلا بدنا نفكها ونساويها مسطحة. فهاي حطيناها على بطنها. هون في عظم تبع الظهر، عنا مقص قوي من نص من طرف العظم تبع الظهر للجانبين. انتبهوا على صبيعكم، والجانب الثاني كمان من قصة. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين شلون هذا بنطالعه؟ هلا شو بنساوي؟ بنقلبها على صدرها وبنكبسها منيح. شايفين شلون؟ ونحط الجناحات لورات للظهر كمان. هي واحد، هي الثاني، وبنكبسها بايدينا. هلا بنجيب سكينة وبنعمل شقوق بالصدر وشوية هون بلحم الفخذ. فبنعمل هيك بالسكينة مشان تفوت الصوص لجواتها او المارينيه. هلا نحط الصوص وندعكها للدجاجة منيح من جوا ومن برا.
من الجانبين حتى تتشرب كلها وتفوت الصوص لكل المحلات. شايفين شلون؟ ونفس الشي هون كمان. ونحطها بالبراد بعد ما نغطيها لكم ساعة قبل ما نحطها على المشوي أو على الفحم. هلا بنبدأ بالفحمات. حاولوا تساووا الفحمات فوق بعضهم أول ما بدكم تشعلوهم، بعدين بنفردهم. نحط لهم شوية زيت عليهم عشان يشعلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. وبيحموا بصيروا ابيض. هيك نرجع هلا قيمة بعد ما حطيناها لتاني يوم بالبراد، نحطها على الشبكة تبع الفرن او تبع المنقل، نشكها بخشب بليناه نحنا مشان يسهل علينا. تم مفرودة. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين شلون؟ واحدة تانية كمان بصير. هدول السياخ أنا بليتهم قبل ليلة كمان مشان يتم ما يحترقوا. هلا بنسكر عليها ونحطها على الفحمات إن شاء الله. الشبكة عليها حديد. هلا بحط الدجاج عليها. بسم الله الرحمن الرحيم. ربع ساعة ونقلبها على الجنب الثاني كمان شي 10 دقائق ثانيات، وكل 5 دقائق بندهنها بشوية زيت وحمض وثوم مشان تم طرية. عنا خشب تبع الكراز هذا نحطه مشان يعطي طعمه. بيجي هيك. الجو حلو اليوم سان فرانسيسكو، شي بياخذ العقل. وهي كلب الجيران عم بيعوي يشم الريحة. نقلبه بنشوف شو صار فيه. إذا عندكم ميزان حرارة بده يكون ميزان الحرارة بيأشر على 160 فرنهايت باللحم حتى يكون لحم جاهز. هاي عندي توم زيت وحمض رشاية نحط عليها. نقلبها نشوف شو صار. اللهم صل على النبي. شي بياخذ عقل. استوت اللحمة راح تنيفها. ان شاء الله تجربوها بيتكم تعجبكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعت لي على اليوتيوب. هاي احلى سلطة، هاي كباب، هاي خضروات على مشوية.
وهي مسبحة، ويا سلام يا سلام، الله يديم نعم، قولوا امين.